تعد السيدة فاطمة بنت حزام الكلابي العامري من الشخصيات المخلدة في التاريخ الإسلامي لصفاتها النبيلة ومواقفها المشهودة، فهي بنت الذين عناهم عقيل بن أبي طالب بقوله: ليس في العرب أشجع من آبائها ولا أفرس. وقد ظهرت في أبي الفضل العباس عليه السلام الشجاعتان الهاشمية والعامرية، كما كنيت بأم الفداء لتضحيتها بأولادها الأربعة الذين استشهدوا دفاعا عن إمامهم وأخيهم الحسين عليه السلام. ولقبت أيضا بأم الوفاء لإخلاصها ووفائها لزوجها وأولاده، وتكن في نفسها من المودة والحب للحسن والحسين عليهما السلام ما فاق حبها لأولادها الذين كانوا ملء العين في كمالهم وآدابهم. فسلام على هذه السيدة الطاهرة يوم ولدت، ويوم وفت بالعهود، ويوم لبت نداء الرفيق الأعلى، راضية مرضية.